بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الملتبلاي كلاس، موضوع جدا مهم. في المثال الظاهر عندك على الشاشة في عندنا باراجراف، والباراجراف بداخله كلمة محمد، وعندنا هون كلاس. الكلاس في عنده author وفي عنده name. انتبهت إنه بين الكلمتين في عندي فراغ. هون بدي أحكي لك إنه الأوثر هو عبارة عن كلاس، والنيم برضه عبارة عن كلاس. يعني أنا كاتب تو كلاس داخل كلاس واحد. هتقول لي أنا هسه مش فاهم ولا إشي. بقول لك بسيط، خلنا نعطي مثال كمان. دوت أوثر قلت له أعطيني إياها كلر جرين، والنيم دوت نيم أعطيني فونت سايز 20 بكسل. معنى كلامي إنه التو كلاس هدول هم للباراجراف. يعني author الستايل اللي راح يكون بداخله راح يطبق على الباراجراف، وبرضه النيم الستايل اللي راح يكون بداخله برضه راح يطبق على الباراجراف. اكيد هسه راح تسال حالك سؤال، شو الفائده من الملتبلاي كلاس؟ الفائده منها انت مثلا تعمل كلاس بتسميه مثلا بولد، انه يكون الخط سميك، وهذا الكلاس بتعطيه لاي إيليمنت بدك اياه. حتقولي هسه انا مش فاهم شيء. لحد الان انا اللي فهمته منك انه بقدر اعطي اكثر من كلاس، بس اعطي بيناتهم سبيس. ممكن اكتب 3 كلاسات 4 كلاسات. بقول لك ممتاز. خليني اعطيك هسه مثال واقعي عشان تفهم الفكره 100%. في البدايه انا انشات لك فولدر جديد 21 ملتبلاي كلاس. عندك في الاندكس في عندك ان اوردر ليست، وفي عندنا HTML CSS جافا سكريبت. وانتبهت انه هون معطي تو كلاس، صح؟ واحد اسمه لانجويج وواحد اسمه بولد. راح اجي هسه على الستايل واحكي له هون دوت لانجويج، وهي كلمه براكت. وبدي احكي له هون مثلا ليست داش ستايل تايب، واحكي له نون عشان اشيل ايش اللي هون هدول الدوائر اشيلهم. سيف اختفوا. ممتاز. هسه بدي احكي له دوت بولد، مش كان في عندنا الكلاس الثاني اسمه بولد؟ بحكي له هون فونت ويت، واحكي له مثلا هاي بولد، كلمه بولد. برضو كمان تقدر تعطي ارقامهم، مش اتفقنا؟ هاي 900 شرحتها سابقا طبعا انا هاي 100%. انتبهت هسه؟ شو اللي صار؟ اتطبقوا الاثنين. معنى كلامي هسه لو اجيت حكيت مثلا بدي اكتب باراجراف، بدي اكتب هون نير CSS كمثال وسيف، راح اجي اضيف هون عليه كلاس، وطاش راح احكي له بولد وسيف، اخذ السماكه الخط مباشره. ففكره المالتي كلاس انت ممكن تعمل ستايلات جاهزه وتصير تعطيها لاكثر من عنصر، والعنصر ممكن يكون له اكثر من ستايل، صح؟ يعني مثلا لو اجيت هسه على الستايل، انا بدي اوصل لك الفكره بشكل احترافي. دوت فونت فاميلي، معنى كلامي انه دوت فونت فاميلي هذا الكلاس مسؤول يعطي نوع خط. تمام؟ بحكي له هون فونت فاميلي، وبدي احكي له مثلا اريال، بدي استخدم هدول الخطوط. سيف، ما اختلف بشيء. راح اجي هسه على الاندكس، مثلا بدي اجي هون اعمل سبيس واحكي له فونت فاميلي. سيف، هل الخط اختلف؟ نشطه مره ثانيه، ركز لي هسه على الخط. سيف، اكيد انتبهت صح؟ اكبر لك اياها شوي، خليني اسكرها من هون عشان تركز معي كثير. يلا ركز هسه على الخط وطلع شو راح اسوي. مره ثانيه فونت فاميلي. سيف، خط تغير، امسح الفونت فاميلي. هيك انا بتوقع الفكره صارت واضحه. حتى بدي اجي هسه على اللير CSS واكتب هون فونت فاميلي. اتمنى تكون فكره المالتي كلاس صارت واضحه. الهدف الاساسي منها اني بقدر اعطي اكثر من ستايل لنفس الاليمنت باستخدام اكثر من كلاس. برضو اذا حسيت حالك لسه مش فاهم الفكره كثير، عادي جدا، راح نستخدمها كثير خلال دورتنا. اتمنى كانت الافكار واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.